دير بالك ما كان عندي خير علي
ماشي. دخل له هيك قاعد. الله يبارك.
نعم السيارة ما طلعنا على السلامة على خلصنا. تروح 100 جنيه تروح.
مفيش منبع مفيش منبع توصل له بعدك
حياكم الله، اهلا وسهلا على الزيارة. زايد اشرفي اهلا وسهلا.
بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي زاير اشرب طبيعي زاير ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكتة والله تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ ما ثاني جبت نبيل؟ بالنسبه للبقره وين احمد؟
مضيعك وينك؟ ماشي تقبل وين قاعد؟ الله يبارك. سهل. سيارة